سلام البنات ومرحبا بكم كامل في القناة. واليوم حبيت نشارك معكم مشترياتي أو بعض من مشترياتي لشهر رمضان. وقبل هذا الشيء حبيت نقول لكم رمضان مبارك عليكم وعلينا وعلى كل الأمة الإسلامية إن شاء الله، ونصوموه بالصحة والعافية إن شاء الله. وأهم شيء إن شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نشارك معكم في المشتريات من الأواني. هنا عندنا هذو الفناجن، كاين 6 كبار و6 صغار، يعني القهوة وحليب وقهوة، يعني بعد الفطور كيما هاك نديرو قهوة وحليب ونشربوا فيهم إن شاء الله. وإضافة إلى ذلك شريت معهم يعني صحون صغيرة للحلويات أو الكعك أو يعني قلب اللوز وما إلى ذلك. فهمتوا عليا البنات؟ كيما راكم تشوفوا راني نشارك فيها معاكم. هنا حبيت يكون أغلب الصحون والفناجين يعني باللون الأبيض، لأنه بصفة عامة يجي مع أي شيء. فهمتوا عليا البنات؟ لا علينا عفوا. وهنا راح نشارك معكم هذه السكرية كما راكم تشوفوا فيه، هي صغيرة الحجم جدا، لكن يعني لأنها تبقى سكرية راح نديرو فيها السكر، سواء يعني هذيك المربعات من السكر أو سكر بودرة أو ما إلى ذلك. كما راكم تشوفوا راني نشارك فيها معكم، وهي بالمغطى تاعها وزجاجية كما راكم تشوفوا. وجبت هنا هذو الفراشيط كما راكم تشوفوا، الشرافط كيما حنا نقولوا لهم، او شوكات او شوك، المهم ما على باليش. المهم كيما راكم تشوفوا البنات هنايا راهي 6 يعني 6 بياس، هذه الملاعق الصغيرة ايضا نفس النوعية، يعني تقدر ديريها في تاكل بها يعني مثلا فلو او ما الى ذلك. هنا كانت هذه الملعقة اكبر من التي سبقتها، وراني استعملتهم كامل صراحة، ننصحكم بهم إذا لقيتهم. وهنايا رانا نشارك معكم هذه العصارة الليم كيما راكم تشوفوا، تعصري عليها البرتقال أو الليمون، وهي يدوية ماشي كهربائية، هي يدوية. أنا صراحة نزلت ما جربتهاش كامل، لا أعرف يعني إن كانت عملية ولا تجي متعبة أكثر. وهنا كاين هذوك السربيتات كيما راكم تشوفوا، يعني تاع البوطاجي. انا نحب في الكوزينه لازم تكون عندنا هذيك القطعه من القماش مهما كانت، يعني لازم تنشفي بها تمسحي بها وما الى ذلك. وهذاك البلاطو او الصحن او ما على باليش اسمه، المهم البنات ايضا هذاك كامل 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 سقسيتوني عليه، شريته ب25,000 أتوقع كيما هاك. وهذه نوعية أخرى من الفناجين كما راكم تشوفوا، وهذه راهي صنع الصين أتوقع. كذلك يعني نوعية مختلفة بالنسبة للأولى. النوعية الأولى اللي وريتها لكم قبل كانت يعني صغيرة ودائرية، فهمتوا علي البنات؟ وهذه جاية طويلة. المهم هنا هذه المصفات كانوا 3، أنا استعملت الكبيرة كامل، وكاين هذو فص بعضهم كيما راكم تشوفوا. صراحة هذه النوعية تعجبني لأنها ما تصديش البنات، إذا لقيتوها اشروها. وهنا راح نشارك معكم هذه البريس تاع القهوة. أنا صراحة ما عجبتنيش كامل، ممكن الخلل لأنها كبيرة، أنا صراحة الكبر تاعها ما عجبنيش، أو نوعية أو ما أعرف. يعني إذا عندكم أي أنواع يعني مجربينها من قبل قولوا لي في التعليقات. وإن شاء الله مع في الأيام القادمة راح إذا خدمت بها يعني القهوة راح نصورها لكم. أنا صراحة ما عجبتنيش صراحة، خاصة الحجم تاعها. وهنا كما راكم تشوفوا كانت معايا هذه الكؤوس اللي ضد الانكسار، وشريت معاها تقريبا شريت أكثر من 6، أنا صورت لكم هذو فقط. وهنايا الباتور أو أتوقع الباتور، نعم، يعني هذا تخفقي به المايونيز أو البيض أو ما إلى ذلك، طلعي به مايزينا أو كريم شانتي أو كما راكم تشوفوا راه من نوعية معروفة جدا. وصراحة أنا البنات يعجبني. تقريبا سعره 360 أو 260، والله نسيت ما على باليش. كاين فيه أزرار هذيك اللي تعبصي عليها باش الأدوات اللي فيه يعني تسقط تلقائيا، وفيه يعني ذاك الزر تاع درجة السرعة، وفيه زر الإيقاف والتشغيل كما راكم تشوفوا. هو كامل جاي يعني ينقص في ينقص كما راكم تشوفوا البنات. وصراحة إلى لقيتوه اشروه يعني ما راحش تندموا.
وهنا راح نشارك معكم هذا إبريق الأتاي، طبعا هو كان هدية من أختي، ربي يحفظها إن شاء الله. يعني هاك شافته في السوق وحبت تجيبه لنا، نقولها كثر خيرك. وكما راكم تشوفوا يعني هذا يعني الغطاء من البامبو كما راكم تشوفوا، وهو من الزجاج، يعني هو كإبريق من الزجاج يتحمل السخانة للبنات. وهنا نشارك معكم في هذه الصحون كما راكم تشوفوا. عندنا هذا الشكل الأول يعني شكل صدفاء، في الفيديو موش باين الشكل مليح لكن هو شكل صدفاء أو فهمتوا عليا البنات. وكاين هذا والأكبر منه، وكاين أنواع كثيرة. أنا حبيت نشارك معكم هذو اللي راح نستعملهم في رمضان، فهمتوا عليا البنات. يعني هذا القش اللي نوريكم فيه اللي راح نستعمله في رمضان. أما الصحون والفناجين يعني صراحة أنواع لا تحصى، لكن أنا حبيت نشارك معكم هذول لأني راح نستعملهم في رمضان إن شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نشارك معكم في كؤوس سلطة فروي أو فلو أو ما يعني أي شيء حلو، هي يعني جاي شكل ورد راح نرجع لكم ليه. أنا حبيت برك نوريكم هذه البورتمونجي، هي تدخل في الفور تدخل في الفريتوز لأنها زجاجية، والأكثر استعمالا أنها بالمغطى تاعها كيما راكم تشوفوا. المغطى هذاك اللي يحافظ لك يعني على الهواء ما يدخلش كامل. وصراحة أنا عجبتني خاصة في الفريتوز، يعني تحط فيها حبات البوراك أو قراطة أو ما إلى ذلك، تحطيها في الفريتوز أو الفور أيضا. هنا رجعت لكم الكؤوس اللي حكيت لكم عليها، جايه يعني شكل ورده كما راكم تشوفوا. ان شاء الله ندير معكم تحليات في رمضان نشاركها معكم في هذه الكؤوس ان شاء الله. اذا عجبكم الفيديو حبيت نقول لكم ما تنسوش تحطوا لي لايك واشتراك وتحطوا لنا تعليق حلو مثلكم، وسلام.